السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة واحسن الاحوال. اخوتي عواشر مبروكه، رمضان كريم. اللي اول نهار في رمضان اخوتي. انا اخوتي كيف ما سبق ليا وقلت لكم راني عندي احداث زوينة الحمد لله في داخل الاسرة ديالي الصغيرة الحمد لله. هادشي اللي خلاني كان شوية ما بقيتش كنحط فيديوهات. المهم ماشي هذا هو موضوعنا اخوتي. الموضوع ديالنا اليوم اخوتي هو الطيب وولدو. هاد المشكل اللي وقع لهم اخوتي، صراحة الله كاملين دزنا منه. غير هما صراحة الله الناس بحال ما مولفينش بهذا الشيء، جاهم شوية ثقيل، لا العربي ولا الطيب ولا اختي ايطو مسكينه. المهم هادشي جاهم غريب، ما فايتينش فيه داخل الاسرة ديالهم. العربي ما تقبلش هادشي اللي وقع ليه، والدين يسرى جاو داوها، ما تقبلوش انها تبان في اللايفات والناس يخليو لها كومونتيرات شوية اللي كتجرح. جاو داوها من دار راجلها. وصراحة الله هادشي راه ما خصوش يكون، ما خاصش الوالدين ديال المراة يجيو يدوها من بيت الزوجية ديالها. راه كاملين كنوقعوا في مشاكل، ولكن كنعرفوا كيفاش نتصرفوا. والدينا عمرهم ما كيقولوا لنا اجيو، يقدروا يقولوا لنا اجيو ولكن ما يجيوش يديونا، فهمتوا اخوتي؟ هاد القضية صراحة الله شوية كتطيح من القيمة ديال الزوج. هادشي اللي خلى العربي تيبكي اخوتي. على ما بان ليا هو ما تيبكيش على يسرى، كيبكي على الاهانة اللي هانوه وجاو تهجموا عليه للدار وداو ليه المراة ديالو. الله يحنن القلوب اخوتي في هاد العواشر، والله يهدي الوالدين ديال يسرى. هما والديها وتيخافوا عليها وداروا داكشي اللي في مصلحتها هي، ولكن راه تيبقى الزوج ديالها وما خصهمش يدخلوا لها في حياتها. هذا ما كان اخوتي. نخليكم مع هاد la vidéo، وما تنسونيش اخوتي من التعاليق ديالكم ومن les j'aime اخوتي، وتفاعلوا مع la vidéo. والى اللقاء الى فيديو مقبل، خليكم مع la vidéo. لا نقول لكم الحباب ديالي تتقول اخت راهي تتمدح. انا اي واحد تيهضر فيا تنخلي له الله. خليك عواشر هادي، عواشر. الله كندعيهم. الله اللي خليك. راه ما بقى رمضان نهار. الا كنت يا ربي تندير لها شي حاجة ومفضلها، هي مفضلها على بنتي. والله العظيم الله جاد عليا لا صيمني رمضان مع وليداتي. العواشر هادي الا مفضلها على مريم. اش تمكي امك؟ انا عندنا هاد العيالات بحال هادو، تمشي مرا ونجيب مرا، انا ما تنخافش نمشي شي واحد وما تمكيش انا عندي، تمشي مرا نضرب امها بمرا. دابا وعندك ما تقادش بيها، ما بقاش دابا تقول لها نولي نرجع عند خالد راه ما توليش تدخل عليا. انا قلت والله لا ولا دخلت عليا، شوف بالحرام. انا ما بقى فيا حتى شي حاجة، ولا دخلت عليا راه كتفرج فيا بالحرام. ولا دخلت عليا، دخلت راه ما بقاوش الرجال سالينا. تجي انت تفرض علي ديري مرتي سالينا، هي بنت كتبقى عندك. انا البارح قلت لها شوف بنيتي التعاليق، هكا قلتها لها، قلت لها خوتي شوف بنيتي التعاليق اللي بقاو يضروك وانت عاد باقا كي قال هذا طلع هذاك الولد ولا بنت طلعيهم مراد كرشك، ما تبقاش بنيتي تباني. الله حنا التليفون ما بغيتش نشريو على داك التعاليق ثقيل تقرا. هي تتهز التليفون ديالها كتهز راجلها وكتقول هذا هو. علاش انا ما بغيتش نشري لها التليفون؟ انا حط التليفون نشريه لها، نشري لها في التليفون. انا شحال كيدير التليفون؟ 1000 درهم، 1500. ويا اختي كما كتقولوا ما عندوش الحق يديها، لان هي كون تفاجئنا، قلت لك تفاجئنا. راجله ما تخرجش. لا حتى هي راه ما باغياش بنيتي. انا شوف خوتي العجاز، انا باش كنت خارج دايها بوها وامها واختها، ما باغياش. لحقت انا بوها، هي باغا ترجع وما تيقولوا لها زيدي. ما خلاها والله العظيم الا جربت شهدت عليها قهوة complet، قهوة عامرة شهدتها. انتم شوف قدامو تيسمعني وباه تيطول موراي، انتم باش داي لي مرتي. شوف باش تعرف راسك راه قهوة complet مشهده عليك، تيشوفوك قهوة عامرة. البنت اخوتي شوفوا ما كي قال بنادم اليوم الدنيا وغدا الاخرة، البنت ما باغياش تمشي، راه باها ماما العمر رجعت تقبطت بها باها هو اللي داها، وهذيك البنت عمرها ما سمعت عيبها، عمرها ما سمعت عيبها، ما تتحملنيش نبكي. كنا خايبين تبكي علينا امك، تبكي عليها امك. تقى والله، تقى والله، واش كلمة طيبة ولا سكوت. والله اللي تيقول كلمة اللي تيقول الزود عز الله يجيو يشوفوني ويسمع هي باقا بالحياة، ماشي ماتت. دير live وتخرج وتقول ما تكوزاش انت. رجعها ما تبقاش بان، والله ما ترجع اخوتي المشاهد. والله اخوتي البارح شرت عليها، قلت شوف بنيتي انا البارح قررت ما تبانش، البارح قررت عندي نهائيا باش دات ري والديها وما داتش ري انا. قال لك باش دخلت بحوايجي قلت لها واش تمشي، قالت لي نتوما اللي بينتو. قاسيتها تشوف فيا بانت الراس هي ما اللي قال لك اقسم بالله وراه شهدوها والديها. ودابا قدام والديها قالت انا اللي بنت راسي، قلت عمري انا بينتك، قالت لي لا سيدي انا بنت راسي. لا حنا ما يمكنناش شوف نتبعوهم. باش نقول لكم اخوتي، اسمعني باش نقول لكم واحد الهضرة. سكتي امي، سكتي باش عرفوني انا ولد الناس. باش نقول لكم واحد لوزوس ديال واحد الهضرة اللي جيت نقولها لكم، ما كنتش انا ولد الناس ووالدينا اللي عمر لهم الدار تقولوا ما خصنيش نقول هاد الهضرة، ولكن حتى لا خرجوا عاد نقولها لكم شنو هي اخوتي العزاز، باش تعرفوا حنا ولاد ماشي ولاد الحرام، ولاد الحلال. ما تنبغيوش البنادم شي حاجة، ما كنبغيوش ما تعرفوناش، ما تعرفوش هاد العائلة كي دايرة، ما تعرفوهاش. واخا معايا نقولوا لكم تقولوا هاد العائلة خايبة، راه كاتب حويجات في صدرو، ولكن كاتب شي حويجات، كاتب شي حويجات، ولكن راه اللي تيقول يقول كلمة الله ياخذ الحق، يجيو يسالوا عليا انايا. هاد بوالي جاي دابا داير حجه وداير لي مارسي، ولكن ربي كبير حنين. عيت الله اللي حرم هذيك البنت، عيت الله والنار والعواج. هادي علاش هذيك البنت مسكينه مازال ناعسه داها بلا فطور. والله على الناس تعاوشي، وحنا دابا تلفنا كلشي. راه هي اللي فيها ال défaut كتبين راسها مغبونه. وليداتي انا بعدا مش نتمنى غير انا بعدا جيت خرجت معكم بهاد ال live اخوتي المشاهدين باش ما تقولوش انا مزيانش. ماشي راه وقعنا دابا هذيك الساعة وعندها التعاليق السلبية قالت لكم النفقة وتخلص وتدير. عندك كيما نخلص 10000 درهم نخلصها في الشهر. شتي نبقى نبيع الدم ديالي ونخلصو على ولدي. الحمد لله ما عرفتش عليك تعطيني الشيء اللي كيعطيه القانون غنخلصو. انا ما انا دابا باقي لا نفقه ولا شي حاجة. اخوتي ما تشي هي لا عندها واكله ولا كون كان بغات تجلس وما تمشيش مع والديها ما عندوش الحق ديك الساعة. مشى عند والديك نقول لهم ملي كنتو كتعرفوا الحق، ملي كنتو كتعرفوا الحق، واش دابا الا دخل عليك واش تمشي معاه؟ واش كاين شي واحد كيدي مرتو راح شو معايا؟ عياو معاه قولي هاي ديتيها عندك ما تقدش بيا عندك ما دايرين لي تولي تعيط راه ما نوليش ندخل عليك ولا تدخل عليا لداري. تهضروا ما بغاش تمشي سالينا بربي ما يخرجها تيحضر المخزن. سيده ما بغاش تمشي معاكم، ولكن هي ملي قالها نوض جمعي حوايجك نوض جمعت حوايجها، حنا ما عندنا ما نديروا لها. هي ما باغاش، هي داخله كتجمع وما باغاش، داخل كتجمع وما باغاش تمشي، داخل كتجمع حوايجها وما باغاش تمشي. هي ملي كتغادي كي تدير فيا ما باغاش تمشي، داينه بالسيف عليهم داينه. دعيتهم الله، دعيت الله، دعيتهم الله، وهذا النهار وهاد العواشر صنعت راسي ثلاثة وصنعتهم موعده ما عرفت ديك البنت الله يجعل في حرامهم الدنيا. انا بعدا تنقول لهم دابا باخر كلام، كنتو كتسمعني ابا عمر والوالدة ديالو. شنو درت مع با؟ اسمع دابا اسكت. خسر بعدا ما جاش شي خوه. كاع ال live اللي داتو كنحلف لعمك انا ما تبانيش كاع معاه في ال live، راك شتي عمك تقول ما تبانيش وقانا، ما تبانيش وقانا. دابا اسمعنا امي، خلينا نقول لهم اخر كلام دابا اخر كلام اخوتي المشاهدين، كنتي كتسمعني ابا عمر بان راه نعرض بنتك راه ما توليش تدخل عليا لدار. انا اخر كلام رانا شوف احنا شرفوا راكم عارفين بلا ما نبقى نقول. تيقول لك ما عندوش الحق يدير، راه ما نوليش نرد بنتك واخا تكون اللي كانت. ما بغاتش شي ديك الولدي مع بيني وبينها ولا هادي ما ندوزوش، هذاك راه ولدي هذاك، وديك الساعة راه كيكون ديك الساعة المخزن راه قاعد اللي قالوا راه حنا نعطيوه وسالينا الكلام. قسما بالله لما قصدي محمد البارح جات عندي قالت لا لا البنت هي، انا قلت لها شوفي بنتي انا حلفت على عريستي ما يبانوا في ديوتي، هذه براسها راه ما تبانش. قالت لي لا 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 شنو انا البارح حلفت وحنتوني، بقات كترغبني وحنتوني. والله البارح لا عمك الا حنتاتو في ال live. واش كاينه تهضر ولا ما كاينش؟ هي اللي بغات والله. سبحان الله كان فيها خير، قال لي بو ما تبينهاش، قلت له بو خليها. انا عيطت لواحد السيد من الرباط ولا البارح وحكى لي شي هضره زعما الصراحة، وقلت هضروا على كلام، وحتى خويا دريس من المانيا عيط لي وقال لي شوف الاحسن ما تبقاش تبان كاع، وقررت انا ما غتبانش، وقررت انا تفكر صافي بنتي ما غتبانيش. بقات فيا انا وليدي كذب عليك، انا ما سمعت عيب، انا سمعت عيب ولكن من حرم ابوها ما حرمو من الجنة. ما عمري ما قلت انا راه راجل كبير، شوف كي حرمتي هذيك البنت الله يحرمك من الجنة. اللي تقول لك لا ياخذ فيك هذيك اللي عمرها سلعه، هذيك باها اللي عمرها سلعه، هذوما دايرين حتى حاجة، هما الناس العنصر اللي يديروا لبناتهم هكا هكا. با نسولك، انا مزوجه في دار تجديني بحال هكا والله ما نقدر وما نمشيش معاك. بقيت نقول لك انا تنظر ما نمشيش معاك، ما نمشيش معاك، واخا تجي لعندي خوتي والله يرزيني بصحتي لا خرج انا وبا والله الا باغا ترجع وباها وما تقول زيدي زيدي. من عيطت لها مريم في الدروب راه ما شحال هما جالسين واقفين باش انا نجربهم والله لا رغبتكم. اكثر من 10 العيطات خرجوا ندموا، خرجوا ندموا، خرجوا ندموا بصراحة. بانت لي غير في الطريق ديالهم خارجين غادي نركبهم كيدابزوا. لا ما الله عمل لها الدار ما بغاش ما هضراتش يديها. مسكينة، ما ما هضرتش ما تكلمتش. انا باختصار تنقول لك ما ترجعيش عندي. وهذاك با الله ياخذ الحق فيه. باش دخلت عندها البيت اخوتي قلت لها شكون انا، واش انا ولا هذيك اللي تمشي معاهم؟ ما قاداش تهضر، امها تقول لها زيدي دخل معنا امها للبيت. اش دخلك معايا للبيت؟ شكون اللي قال لك دخلي معايا للبيت؟ دائما لاصقه معنا في البيت، داخله في وسطنا. سيري تمشي نخسروا الهضرة ونبقى نقولوا شي حاجة ما كاينه. سيري دوري 100. علاش في الاول عاطيني قاعد بنتكم، وعلاش عرفتوني كاع بهاد بنتكم كاع؟ النهار الاول راني حكمت عليك قلت لكم عندي قناة تبان معايا مرتي. لا، واش انت وبينوها. قد تشرط عليا انت شنو هي اللي كاين؟ بانت بنت ما راسها. بانتش معايا، دابا عرفتي بنتك راه في اليوتيوب. الله يعطينا وجهكم. اخوتي هاد اليوتيوب كما كيقولوا، حنا موالفين مرا كتضرب بمرا. بوحدنا. واحد المثل قال لك مرا كتضرب بمرا، عارفين هذاك المثل. تمشي مرا نجيب مرا. انا راجل باقي صغير الحمد لله، تمشي مرا نجيب مرا باش يعرفوا واحد القضية. عندك ما تبقاش تقول لي كذا ما كذا وتعيط على العربي. الله ياخذ الحق في التعاليق اللي كانوا تيديروا لها، التعاليق هذه اللي السلبية، الله ياخذ الحق فيهم. وهاد العواشر ودعيتهم الله، وهاد العواشر يفركتوا ديك البنت، دعيتهم الله وهاد النهار. قولوا كلمة طيبة بسبب انتم عايشين التعاليق بخير. الخايبة كنا عليكم الله هاد العواشر. امين. وما كما جاء الا كنتم نتوما سبب في هذا الموضوع كامل، كنا عليكم الله عز وجل هو اللي غيتولى الامر ديالكم. انا ديك البنت ما كنتش كاع باغية ما تبان كاع غنسبوكم، ما معايا في غنخطيو القناة. فيكم، ما غنقول لكم حتى شي حاجة. حنا راه حسبي ضروري الله ونعم. حسبي الله ونعم الوكيل. انا بعدا باختصار، اي واحد كان سبب في هذا الشيء اسمع اسمع. حسبي الله ونعم انا بعدا الوكيل. باختصار، انا اعود ما قلت انا الاول، ما كنسامحش والله ما نسامح لكم لا دنيا ولا اخره.